اهلا بكم. شهادة 23% شهريا بشكل رسمي بتطلع من بنك اي جي بنك. طيب تعال نفهم الموضوع، لان قبل كده حصلت خدعة في شهادة 39%. الشهادة قبل كده 39% هي مجموعها على 3 سنين، يعني جابها اول سنة والتاني سنة وتالت سنة وحطهم وقال لك 39%. فالواحد لما جه يشوف الموضوع ده بصراحة يعني كان الى حد ما متلخبط، لكن الموضوع هنا مختلف. هنا الشهادة ب 23% سنويا، دي الأول سنة. طيب تعال نفهم الشهادة دي كويس أكتر. الشهادة اسمها إيه؟ شهادة ثورة بلس. تمام؟ ثروة بلس. إيه مميزات الشهادة؟ الحد الأدنى ليها 1000 جنيه، الإفراد الطبيعيين، دورية صرف العائد على الشهادة شهريا، إتاحة الحصول على بطاقة ائتمان، استيراد قيمة الشهادة بعد 6 شهور، يبدأ البنك في احتساب العائد من أول الشهادة. تعال بقى نقطة مهمة جدا ودي أهم حاجة في الشهادة. معدل الفائدة على الشهادة الجديدة ثابت خلال أول سنة، ومتغير في السنة الثانية والثالثة، ويساوي سعر الإيداع المعلن من البنك المركزي لمدة ليلة واحدة ساري بداية من اليوم التالي لنهاية السنة الأولى. طبعا الكلام ده في لعب وعايز شويه تفسير. بص يا باشا، هو بيقول لك ان الشهاده اول سنه ب 23%، وطبعا اعلى من مين؟ اعلى من البنوك اللي موجوده، بنك مصر والبنك الاهلي، وتقريبا اعلى من كل البنوك. لكن في برضه لعبه مهمه، بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان السنه الثانيه والثالثه سعر يعني الفايده متغير. طب متغير على اساس ايه؟ سعر الايداع المعلن من البنك المركزي لمدة ليلة واحدة. طيب واحد يقول لي معنى كده ان تاني سنة دي ممكن اخد فيها فايدة قد ايه؟ هنا بقى متغيرة. طب متغيرة بناء على ايه؟ بناء على اللي بيعلنه البنك المركزي، زي لسه اعلنه في شهر في 30 في 30 3 مش اعلن ان هو زود 200 نقطة وبقت تقريبا دلوقتي 18 وحاجة و25% اظن، ولسه الشهر الجاي احتمال يزود كمان 200 نقطة، فاحتمال كبير جدا حسب الكلام اللي عندنا ان احنا نوصل من 18 ل 20%. طب انت شايف دي ميزة ولا عيب؟ هي بالنسبة لي ميزة. ليه؟ لان حضرتك فعليا البنك المركزي هيفضل يزود فايدة لحد ما يقلل التضخم. تمام؟ يعني الفايدة والتضخم هيفضل يزود في الفايدة لحد ما يوصل لايه؟ يعلي لحد ما يوصل لمين؟ لحد ما يوصل للتضخم. طيب لو انت التضخم بتاعك قل والبنك المركزي قرر انه يقلل الفايده، فحضرتك فعليا تكسب فلوس. ليه؟ لان الفايده الحقيقيه هي عباره عن الفايده الاصليه ناقص التضخم اللي موجود. تمام؟ فالبنك المركزي طول ما هو في تضخم، طول ما هو هيزود الفايده. يعني ممكن تاني سنه دي تبقى الشهاده بتاعتي اخد فايده فيها 24 او 25%، اقول لك ممكن تاني سنه تاخد 25 و24 و26 و27% كمان. هل ممكن ده يحصل؟ ده ممكن يحصل جدا. ليه؟ لو التضخم زاد فالبنك المركزي هيروح مزود مين؟ مزود الفايده. يبقى حضرتك الشهاده دي بالنسبه لي انا افضل من الشهاده بتاعه بنك مصر والبنك الاهلي. طيب لو واحد قال لك طب معلش بس، طب مش ممكن الفايده تقل؟ اقول لك بس الفايده هتقل مرتبطه باعلان مين؟ مرتبطه باعلان التضخم. يعني لو التضخم قل الفايده هتقل، فانت فعليا بتعمل فلوس. ليه؟ لان دلوقتي اصبح الفايده الحقيقيه زي ما قلنا قبل كده هي عباره عن الفايده وما التضخم، ما التضخم. فالتضخم قل الفايده هتقل، حضرتك برضو بتاخد فلوس كويسه. طب التضخم زاد الفايده هتزيد، يبقى حضرتك برضو تاخد فلوس كويسه. فمن وجهه نظري الشهاده دي افضل بمراحل من الشهاده بتاعه البنك الاهلي وبنك مصر. تمام؟ بس السؤال اللي برضه النقطه المهمه، هل هتحصل شهادات في المستقبل؟ من وجهه نظري انا وغالبا من وجهه نظري هتكون مرتبطه بانخفاض القادم لسعر الجنيه. ده من وجهه نظري. فحضرتك شايف الشهاده دي مناسبه ليك؟ ماشي. مش مناسبه ليك انتظر.